السلام عليكم شيرات، ان شاء الله تكونوا غاية. نرحب بكاع les abonnés جدد، مرحبا بكم ونورتوني في القناة تاعي. ان شاء الله يا ربي جيت خفيفة على قلوبكم وتعجبكم la chaîne تاعي. و les abonnés تاعي القدم نقول لكم موت عليكم. donc راني توحشتكم بزاف، ça fait longtemps ما حطيتش معكم des vidéos، je suis désolée. donc راني جيتكم روتين تاع العشية كيفاش يفوت، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. يعجبكم ما تنساوليش like و commentaire و abonner. ان شاء الله يا ربي la chaîne تاعي تبارطاجوها لي مع les amis تاعكم، مع la famille تاعكم، باش نكونوا كبار. ونقول لكم شيرات ان شاء الله تشوفوا لي حتى في التالي، ونبغيكم ونموت عليكم وقعدوا معايا. donc انا شريت في ال goûter كليت les crêpes، جاو بزاف بنان، اختي هي دارتهم. كي كملنا le goûter et tout، رحنا نديرو nettoyage تاع العيد. donc بديت ب la chambre تاعي وماما نيتوايات la chambre تاعها. donc بقانا الصالون وبقات الكوزينة. donc الكوزينة راهي نقية à part la cuisinière، ماما تنقيها parce que هنايا ما نعرفش نقيها، en plus de ça ما تخلينيش نقيها. donc voilà شيرات، la chambre تاعي من العيد الصغير ما نقيتهاش، donc درت لها un grand nettoyage parce que العيد الصغير ما درت لهاش nettoyage غاية parce que كنت مريضه في هذاك الوقت شيرات. donc نقيتها غاية chambre حتى خليتها شعير الشيرات. donc هنايا راني كملت في الجهة تاعي. donc كانت نقية، ما كانش بزاف زعما مسخه parce que ما غبنتنيش. وقلت لكم انا une fois par semaine نجبد المطارح et tout ونصلح تحت المطارح et tout، c'est pour ça ما غبنتنيش. رحت الجهة تاع اختي، donc رحت نقي الطاقة parce que كان فيها شوية تاع la poussière. راني قلعت لها كاع ديك la poussière، درت لها الرغوه، رغويتها الله الله. درت possible تاعي باش ما نقويش الماء parce que بابا، انا نقي، بابا يقول لي ما تقويش الماء parce que يخاف نقيس الماء، ما ماشي نقيس، ما نديرهاش exprès ما يطيح الماء عند الجوارين. donc voilà هنايا شيرات درت ال produit في le truc وراني نحك parce que كان فيها شوية تاع la poussière et tout. donc voilà شيرات، حتى خليتها تشعل شعيل وكان فيها ديك la brillance ما تامنش حقكم. ورحت في الطاقة، donc الطاقة فاني كان فيها la poussière كيما شفتو، درت ال produit، راني رغويتها غاية. كي رغويتها غاية شيرات، مسحت لها الرغوه تاعها bien sûr، ومسحتها بال truc هذاك، je sais pas le nom تاعها. وهنايا الطاقة راهي تشعل شعل كيما راكم تشوفوا. وهنايا ال chambre راني كملتها وراهي تشعل شعيل. الحشا درنا les sandwichs. راني بديت ب la farce، راني قليت مليح البصل، زدت le blanc de poulet، درت les épices الحور والملح والزعتر. هنا la farce راهي وجدت. ماما دارت العجينة mais ما بغيتش معاكم parce que كنت لاهية. هنايا الخبز راهي طيب فيه كيما راكم تشوفوا، راهي قطعت البطاطا، راهي تقلي في البطاطا. وهنايا les sandwichs راهم وجدوا، جاو بزاف بنان وخفاف. تقدروا ديروهم في الصيف، en plus الصيف لازم حاجة خفيفة وبنينه فاني. donc ان شاء الله يا ربي يعجبوكم. هنايا في ال dessert اختي دارت les glaces، جاو بزاف بنان، la prochaine fois نبارطاجيهم معاكم. donc هنا يعني غادي نكمل معاكم هذا الفيديو، ان شاء الله يعجبكم. ما تنساوليش like و commentaire و abonner. نبغيكم ونموت عليكم.